بس ما بعرفك، سمعان كتير عنك قبل. لا تفضل، هي كاسة مي. مو مشكلة يا شاب، ما بستغرب إنه شباب صغار مثلكن ما بيقدروا يعرفوا واحد مثلي أنا، ومتأكد إنكن عشتوا حياة كتير ممتعة. هاتوا خبروني شغلة لشوف، مزبوط إنكن خسرتوا جميع أعمالكن الكبيرة وخسرتوا كمان فوق ثروتكن الكبيرة كلها؟ ايه، وهالشي صار بسببي أنا أستاذ. لا مهيك، لا تلومي حالك على هذا الشيء. السبب هن آجي وريكي. التجارب بتعلمنا دروس، لهيك ارتاحي. كتير منيح. قديش حلوة شوفتكن مع بعض على طول، وإنكن مع بعض على الحلوة والمرة، حب حقيقي. مزبوط؟ أنا وزوجتي أبارنا كمان كنا مع بعضنا هيك مثلكن تماما، على السراء والضراء سوا. ضلينا على طول 35 سنة تقريبا، وبعدها هي تركت العالم. وهلأ أنا صرت وحيد، بلاحق كل الشغل خطوة بخطوة ليضل وقتي مشغول على طول. بس هي لهلأ زعجتني ومزعلتني، حتى بعد ما توفت ما عم بقدر على غيابها عني. صدقوني بشتاق لها كتير، أحيانا بشتاق للمهلبية اللي كانت تحضر لي إياها. بتشتاق للمهلبية؟ أنا بعرف ساويها. أكيد زوجتك كانت تعمل أطيب منا، بس أنا على الأكيد رح أحضر لك إياها. قديشك بنت لطيفة. أستاذ، أنت معزوم لعنا على الغدا، أول ما تتحسن بتشرفنا. ايه استاذ، طبعا اول ما بتتحسن منتشرف فيك. مهيك طباخة كتير شاطرة. هو صح مهيك؟ استاذ، نحن رح نروح من شان ترتاح انت. شكرا، انتو ناس كتير طيبين، وأنا مبسوط كتير إني تعرفت على ناس مثلكن. ابقوا زوروني على الأكيد. أكيد. شوريا، شو رأيك نحكي معه مشان اللي صار معنا بقصة الأملاك؟ ما هيك جنيتي؟ ما معنا مصاري نرجع على البيت بالتاكسي، وبدك تستشيري واحد من أشهر المحامين بالبلد كلها؟ لا، وكمان بالمشفى. امشي يا مجنونة، امشي. شو هاد؟ ليش يجي؟ شو هاد؟ ايه ريكي، أنا بس أكلت كف، ماني مجروحة أبداً. يعني أنت ليه جبتيني على المشفى؟ خلص بقى يا ماما، أنا كمان بكره فوتة المشافي كتير، لأنه هالشي بيذكرني دائما بطعم الأدوية. قال ليش جابتك لهون؟ قال لو سمحتي، في شخص اسمه السيد كورانا عمل حادث. ريكي ليكي، ليش عم بتضيعي وقت؟ امشي بقى يلا. أجي لو سمحت تركني اتصرف على راحتي. مدام، ممكن تقولي لي شو قصة الحادثة اللي صارت؟ ليكي، المعلومات اللي بتخص المرضى منقولة بس للعيلة أو منقولة للأصدقاء المقربين كتير. هون مدام، ما بتعرفي مين بكون أنا؟ أنا؟ لا والله ما عرفتك. أنت كمان ما بتعرف يعني؟ يلا خلصونا. شو بقى؟ شو عم معقولة؟ يصير؟ شو عم يصير؟ وين راحت هي؟ ما بعرف.
شوفي، هدول 10,000. هدول المصاري بيصيروا لإلك إذا بتخبريني بأي غرفة قاعد الشخص اللي عمل الحادث. ما بعرف شو عم تعمل. شو بعرفني، ما عم بفهم عليها. يلا بسرعة خديهم. غرفة رقم 102. يلا بقى خلصينا. داخلنا، يلا تعي. أنسي، عفواً، مين أنتِ؟ دقيقة، مو أنتِ نفسك اللي قعدتي هلأ ببيت مهك كنا؟ لو سمحت يا أستاذ. بعتذر. لوين راحت؟ راحت بلا ما تحكي ليش هي اجت لهون. لازم أعرف بسرعة مين بيكون هذا الشخص. ايه حبيبتي؟ لهلا ما نمت؟ شو السبب قلي؟ لا، أنا نايم وعم رد عليكي بنومي كمان. ممكن تقلي ليش عم تسحبني من رجلي وتنزعلي نومتي؟ بستمتع. انت عم تخليني ساوي هيك. شوريا، كان لازم نحكي مع السيد كورانا اليوم بالمشفى، بس انت دائما بتصرخ علي وبدك الامور كلها تمشي على كيفك. ما هيك، بعرف كيف بيكونوا المحامين الكبار. هو على الأكيد تشكرنا بالمشفى، بس إذا بدنا نحكي له رح يطلب موعد بالمكتب، والسكرتير ما رح يفوتنا إلا لندفع له مصاري. لهيك ما في داعي نحكي معه أبدا. أنا متوقعة إنه ما في فايدة من الحكي معك أنت. باي. لك ما هيك، استني اسمعي. ما هيك حبيبتي، عن جد أنا كتير اشتقت لك. بقترح عليك إنه تضبط حالك وما في داعي لهالحركات. الكل نايم بهالوقت، ولهيك أنت نام هلا. تصبح على خير. لو سمحتي، عم اشتغل كتير من شانكم، معقول ما بستحق مكافأة؟ مستحيل شوريا، ما بيصير هذا الشيء. وإذا يعني مو نحن متزوجين؟ شو فيها؟ طيب عادي نضل مع بعض. شوريا لا تعاندني، ما رح تزبط هلا. إذا حدا بيشوفنا يمكن. لا تخافي، ما حدا بيشوف. اسمعني، روح ونام هلا، تعرف عنا الشغل. يلا عنوم. باي حبيبي.
مين هون؟ مين هون؟ اتركني حرامي، اتركني حرامي، حرامي يا ويلي، حرامي لك قوموا، في حرامي فات على البيت، حرامي حرامي شو وين حرامي؟ لك قوموا قوموا، في حرامي. شوفي شو هالصوت؟ أنا جاي قولي كانت مين شفتي؟ شوفي شو صار؟ شوفي خير شو؟ خير شوفي حرامي شو بصير؟ أنا بدي أذبحه للحرامي. وينه الحرامي؟ وينه؟ ما بعرف، فات على غرفتي هلا وكان واقع فوقي. معقول؟ أكيد هو حرامي، بس ما بعرف شو بده. دور عليه. وينه؟ طيب معقول شو الحكي هاد؟ يا أولاد أنتوا شو عم تستنوا؟ دقوا للشرطة فورا، يلا بسرعة. ايه أحسن شي هيك. مرت عمي؟ هلا يا ترى الحرامي كان نحيف ولا سمين؟ عم تمزح. هاد هو. ما تخيلت تساوي. شوريا مرة تانية انتبه كتير منيح وين بتكون نايمة مرتك قبل ما تفوت على أي غرفة بالليل. خلي هذا الحكي ببالك مشان ما تتبهدل من العيلة، بدل ما تحصل على حب زوجتك، إلا إنه الكل رح يضحكوا عليك. خجل كتير. صباح الخير. صباح الخير. شو ما رح تحتفلوا هالسنة مثل العادة؟ انشغلت لدرجة إني نسيت. استناني راجعة. ماشي. ما بطول. قربنا نخلص. وهدول خالصين؟ ايه كمان هدول. ايوه هدول كمان. رح اخذهم. آسفة تأخر. مو مشكلة. شكرا إليك. وهي خلص. لسه في هدول. لا تزعجي حالك أبدا، أنت وموهيت كنتوا دائما مشتركين برابطة حب، وهو حب الأخوة. أمانيكي الحلوة تجاهه رح تضل مرافقته، وهو بالمقابل رح يضل يحبك. ليكو نحن هلا بدنا نروح، بدكم شي منا؟ في هاي كم عمي؟ تفضل هذا الغداء. لو سمحت تتغدى قبل ما توصل الطلبية. ايه؟ يسلموا ايديكي بنتي. ما هيك؟ تعالي لهون بسرعة، تعالي. ايه يلا. ايه عدي. قلي شو بدك تعمل هلا؟ هذا القلب. سونال في وحدة تعالي. ايه هلا شوفي شو رح يصير. وانت قاعدي. مو أنا صهرك؟ بس أنا بعاملك وكأني أخوكي، صح؟ مزبوط؟ معناها لازم تعتبريني بمثابة أخوكي. ما هيك ما بتقبلي إني أكون أخوكي؟ هي أقرب لك مني فيكي يا أحلى شريك. يا ترى مو لازم يكون موهيت موجود بيناتنا؟ بتمنى يكون بخير وين ما كان يكون. يسلم.
بالإذن يا جماعة، لازم نروح على شغلنا. يلا ايه يلا. فيكي يلا، رح نزور مكاتب شيفت ميديا. ايه اخي خلينا نكمل شغلنا. شوفي ايه طيب ماشي اتفقنا. أهلين، أنت هون أستاذ؟ مو أنت اللي دعيتيني لأجي على بيتك وعلى الغدا كمان؟ أهلا وسهلا. مشان هيك اجيت. ما بعرف شو القصة لحتى آكل المهلبية. طبعا، تفضل. شكرا شكرا يا تفضل تفضل. أهلا وسهلا. تعالي معي سونا. مرحبا. تأخر لأجي على العزيمة. مرت عمي ما زمان من زمان. ارتاح. شكرا. سونال أعطيني هي لو سمحتي. كانتا يعني بالعادة منعزم الناس لعنا من باب الاحترام، بس هاد أخذ الشغلة عن جد. وشوفي يا مرت عمي، هالشي منيح، أنا اللي عزمته يجي. ما في مشكلة، من وقت ما عزمناه كنا بدنا نساوي له مهلبية. شوريا ومهك بيجمعوا رابط حلو ومميز، تكون على أساس الحب والإخلاص. اجوا على حياتي وصارت أحلى، وأنقذوا لي حياتي من الموت. هالشي أثر فيني. خلصتي؟ بالحقيقة شوف، كل شيء منيح هون بالبيت، بس للأسف ما في مكيف هون. لو كان في مكيف رح كون مبسوط أكتر وأكتر، وما رح شوب أبداً. معقول أنت مانك مشوب؟ لا أنا هيك تمام. تفضل، هي جهزت المهلبية. بتشكرك. يسلموا ليك. يسلموا. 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 كتير طيبة. هالمهلبية بتشهي. انت عن جد معلمة. مانك أول واحد بيقول هيك حكي حلو عن مهك. امتى بقى رح نناقش قضيتكم؟ ما انتوا دافعين لي مسبقا وقت انقذتوا حياتي، وهلا احرجتوني اكثر بعد ما قدمتوا لي المهلبيه. خبروني امتى رح نبلش شغل؟ استاذ، انت عن شو عم تحكي؟ انا عم بحكي عن ترجيع ممتلكاتكم. هذا بعد خسارتكم الكبيره إلها نتيجه الخداع. انتوا بالتأكيد عانيتوا كتير بعد هذا الشيء، بس مثل ما عم تتقدم هالبلد كمان حياتكم رح تتحسن. أنا رح دافع عن قضيتكم هلأ، ورح نشوف شو التعارض اللي رح نكتشفه بعدين. نحن محظوظين لأنه أنت اللي رح تساعدنا بهالقصة. بس أنت هلأ مقتنع بالمهلبية، بس الأمور مو هيك. مثل هاي القضايا رح تكلف كتير مصاري، ولازم ندفع كتير. بال 23 سنة اللي مضوا أنا مو بس كسبت مصاري، أنا تعرفت على عالم مهمة. أنت ومهك ما رح تطلبوا مني أتحمل المصاريف، بس اتركوا هالموضوع علي. بس أستاذ، أنت ليش بدك تاخد قضيتنا مع أنك مشغول؟ ها؟
مشان اقدر اجي لهون واكل المهلبيه دايما. لا تاكل هالشيء ابدا يا استاذ، بلشنا شغل جديد بتوزيع الاكل هلا، وفيك تطلب المهلبيه 3 مرات باليوم للفطور والغداء والعشاء كمان. تمام؟ ممتازة. كل حياتي كنت أنقذ ناس كذابة مشان المصاري. يمكن مشان هذا السبب عملت هالحادث هاد. حابب ساوي شي منيح لأول مرة، ولكون صريح معكم هذا الشي مريحني كتير. شكرا لك أستاذ. ما بنقدر نخبرك قديش نحن ممنونين لحضرتك بهالوقت. أنا بكون محامي وما باخد قضايا ببلاش. هالمرة رح آخد قضية كرمال المهلبية. صدقوني أنا ناوي ساعدكن يا جماعة ضد هالأمور الكتير سيئة، مثل ما ساعدتوني بعد ما صار الحادث معي. بدي انتوا الاثنين تجوا لعندي على المكتب المساء. أكيد. معناها اللي صار معكم انه اجي وريكي خلوا موهيت يشترك بتحدي على لعبة الروكت بس لينتقموا منكم، وموهيت هرب من الخوف، وهدول الناس استغلوا خوفكم وحصلوا على ممتلكاتكم كلها بلعبة خبيثة من ألعابهم السيئة. مزبوط؟ ريكيتا عملت خطة ذكية وما تركت لي أي خيار. صرت ضعيفة كتير. لو كان شوريا معي ما كان صار اللي صار. أنا ما بعرف شو صار لي بهداك الوقت، وما بعرف ليش نقلت لها الملكية كلها لريكيتا. ما هيك كمان نحن كنا ضعاف وغلطنا مثلك تماما. كلنا تعلمنا شغلات من أغلاطنا هي، وقدرتوا تستغلوا الفرصة لتصلحوا أغلاطكم. مشان هيك استغلوا الموقف وبلشوا شغل. أولاً والأهم لازم نلاقي موهيت. إذا منلاقي موهيت قضيتنا بتصير أقوى من هيك بكتير. بس وين بدنا نروح ندور عليه أستاذ؟ على الأغلب راح ومعه تقريباً 3 مليون. صح؟ وموهيت وين ممكن يكون؟ موهيت ما كلف خاطره واتصل فينا مرة واحدة بس. اسمعوا، بالتأكيد رح نلاقي دليل يوصلنا لإله، طبعاً إذا كان لسه عايش. بقضية مثل هي كل شي ممكن يصير. ريكي وأجي ما عندهم الشجاعة ليقتلوه، بس ما فينا نتجاهل حقيقة إنه ممكن يكونوا اتفقوا مع عصابة بترتكب جرائم. أنا آسف، دافعي من هالحكي ما كان إني خليكن تقلقوا عليه أبداً، كان بدي شجعكن. لازم يكون بخير، بس نحن لازم نلاقيه بأسرع وقت ممكن. ما بنعرف شو الظرف الصعب المحطوط فيه. عن جد ما بعرف من وين بدنا نبلش لنلاقيه. ماشي، رح نساوي كل المطلوب وأكيد رح نلاقيه. هذا هو الشيء المهم. وأنا بهالوقت رح أبعت لكم على البيت رسام شاطر كتير لحتى يرسم شكل قائد العصابة اللي عمل كل هالبلاوي، وبعدين بنحكي مع الشرطة. بس الشرطة ما تحركت لأنه بدها أدلة. شو نسيانين إنكم عم تتعاملوا مع محامي كبير؟ وهلأ رح أثبت لكم إني مو بس معروف عند الناس العاديين، كمان عند الناس النافذين بمجال القانون. طيب بيعي موتورك القديم ومنجيب لوحين تزلج، مو أحسن من هاد؟ ليش بتضل تقول عن موتوري إنه قديم وما بيسوى؟ فاتنا بالأيام الصعبة. شو صار معه؟
منشان هيك حضرتك بتضلي متأخرة على طول، نص وقتك بيروح وانت عم تصلحي فيه. اسمعيني مهك، خلينا نصفه على شي زاوية ونركب سيارة. لا، ومنجي بكرة منصلحه. مستحيل، بلكي شي حدا اجا وسرقه. مو معقولة انت، على جماله يعني؟ عن جد انت هلأ خايفة انه ينسرق الموتور؟ احكي يلا. موتورك عن جد بزعل وما حدا رح يعذب حاله ويسرقه. شوف، هذا الموتور كان كتير مفيد لإلي وما فيني اتركه. عن جد؟ كتير متعلقة بهالموتور؟ شو بتعتبريه؟ بتعتبريه فرد من أفراد عيلتك مثلاً؟ من جهة بدك تضل معي ومن جهة بتبهدلني، أنا ما عم بفهم عليك أبداً. ليك تطلع هنيك. يلا خلينا ناخذ له اياه. لو سمحت. تفضلي شوفي. الموتور ما عم يشتغل بنوب. تفضلوا اقعدوا هون، رح شوفوا اكيد في مشكلة بسيطة، لا تاكلوا هم. شوف، أنا متأكد إنه هلا رح يضل ساعة ليتصلح معك. ما هيك خلينا نطلع بشي سيارة بدل ما نستنى هون كتير. أخي استعجل لو سمحت. حاضر مدام، تكرم عينك. امشي. رح ركب مقعد زيادة على دراجة عمي جيفان. أنت جوعان شي؟ ليك، لأنه أنت بالعادة لما بتكون جوعان بتصير تحكي مع حالك. شو ما كان صاير ما لازم تجوع، بقترح عليك تاكل شي شغلة. جبنا هالساندويش من أحسن محل بكل المنطقة، جربوه وأكيد ما رح تندموا. كلوا براحتكم. تفضلي. شو هاد؟ شكرا يا أستاذ. العفو. خلص كلوا براحتكم، رايحين نجيب. طعمته عن جد بتجنن. كمان فينا نساوي منهم بالبيت عنا. شوريا، ما بدك تجربه؟ لا شكرا إلك. هلا رح تساوي هدول بالبيت وتطعمينا. مدام، الموتور صلحته وصار جاهز. شكرا يا أخي. زوجي العزيز لو سمحت حاسبه. شو الحساب؟ 500 روبية. شكرا. دفعت على الموتور أكثر ما دفعت على حالي. امشي يا أستاذ، تفضل هدول لإلك، بس أنا أكلت نصهم تقريبا. لا لا لا، خديهم لإلك، جبنا كمية منيحة، خديهم لعائلتك. شكرا. منروح؟ ايه استاذ، إذا جمعنا معلومات عن العصابة يمكن نقدر نوصل لموهيت. أنا كمان حكيت مع المفتش ورح يتعاون معنا، وبعثت له كمان ورقة رسمية مشان نبلش بهذا الشيء. ماشي. استنى شوف مو انت كنت عم تتباهى بحالك وقلت انه عندك كتير معارف مهمين؟ معناتها اكشف لي مين هو الشخص اللي بالصورة؟ ايه طبعا بدي خبر عنه. هلا وقتك. الو مدام، معك كونستابل كوبيناس من قسم شرطة البلدة. شو لسه ما عرفتيني؟ أنا رح أنقذك من خصومك ورح هددهم. شوف، اللي بيهمني من كل هاي القصة إني أحصل على مصاري كتير مقابل كل المعلومات اللي بدك إياها. ماشي قول شو في؟ شي أكيد إنك سمعانة بمحامي اسمه ديف جي كورانا، هو اللي عم يساعد شوريا بقضيته. تكرم عينك.
أنا عم خبرك كل المعلومات اللي بدك إياها. ضروري آخذ اللي اتفقنا عليه. ديفيجاي كورانا طلع محامي معروف. أنا لازم سوي شيء قبل ما نتبهدل. أجي روحيت. انتبهي لا تتجاوزي حدودك والا رح اذيكي. عن جد انت وحده مانك طبيعيه بنوب. يعني على اساس انتم الطبيعيين مو هيك؟ عن جد غريبين. كل شيء بتعملوه بالحياة انكم تصرفوا مصاري. لعلمكم شوريا وكل المحامي ديفيجاي كورانا. ومين هذا يلي اسمه السيد كورانا ها؟ هذا بيكون أحسن محامي بالهند كلياتها، وهو رح يساعد مهك وشوريا بقضيتهم، وطبعاً بيكون الشخص اللي هنن أنقذوه. وهلأ حضرتهم عم بيدوروا على العصابة اللي كانت سبب باختفاء موهيت. قبل ما كورانا والشرطة يلاقوا الشباب لاقوهم وتخلصوا منهم، وإلا رح خليكم تعانوا مثل مهك وشوريا وحتى أكثر كمان. ايه خلاص امشي امشي. شوريا في خبر سيء. فيكي في شي خبر عن موهيت؟ ما هيك دق لي افرا. اجاي وركتا عم يدوروا على نفس العصابه اللي موهيت معه. فيكي قول لأفرا هلا يلحق أجاي وريكيتا، رح نلحقهم وندور على العصابة. ايه يلا نحكي مع السيد كورانا؟ فكرة حلوة، يلا أنت دقي له ونحن رايحين هلا. طيب يلا شوريا الو، صار الوقت انكم تموتوا كلكم. الشرطة عم بتلاحقكم. ضبوا الشناتي وروحوا لمكان ما بدكم، ما حدا يرجع ابدا. استاذ نحن هلا بالمستودع ناطرينك على الطريق. ايوه استعجل استاذ رح يروحوا هلا. طيب ماشي. ونحن وفينا بوعدنا ورايحين. يلا يلا. ايه تذكرت في ايه؟ شيء واحد كمان، ما بتطلعوا ابدا لحتى احكي معكم وخبركم. يلا بسرعة. يلا يلا بسرعة. يلا يلا. وقف وقف هون. فيكي بسرعة انزل انزل. يلا يلا بسرعة. يلا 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 بسرعة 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 يلا يلا. عملها. هيك شوريا انت ليش ما بتسمع مني؟ انا قلت لك انه ما تروح بس رحت. لو تأذيت شو كان صار فيني؟ طيب خلينا على تواصل رجاء. شكرا. الشرطة عم بتدور على السيارة. أجاي وريكيتا وصلوا لهنيك. في شي ما عم أفهمه أبدا، شلون الشرطة ما قبضت عليهم وقتها؟ تهمة شو يا ترى؟
أجي وريكيتا ما عملوا شي، كانوا حذرين، لهيك نحن ما عنا ولا أي دليل ضدهم. أي اعتقال رح ينرفض لأنهم رح يقدروا ببساطة يثبتوا إنه هي القضية انتقام. ما في غير موهيت بيقدر يساعدنا. بس ابني واحد جبان. هو دائما كان يروح ويتخبى بس يعمل غلط. كانت حبيبتي رح نلاقي طريقة تانية طالما نحن بنوثق ببعضنا. حضرت لكم كل شيء لنتمنى الخير لبعض. هنن بالغرفة، أنا رح أجيبه. مو معقول، هلا وقت إنها توقع ونظفها كمان. بتمنى المحبة لكل أهلي، لكل نضل بخير وسلام، ولكل الناس اللي بحياتنا حياتنا تصير أفضل. وبتمنى أن تضل الأمور بخير. بتمنى إنه يصير أنا هلا بتمنى يرجع الخير لبيتنا مثل ما كان قبل. أتمنى السلام وما حدا ينصاب بأذى، والناس اللي بحياتي لا فعلا ممتاز. كان الاحتفال حلو. ايه كان حلو. مرحبا مرحبا. موهيت أنا بعرف وين مختفي. لازم نروح، خلونا نروح لهنيك فورا. أنا بتمنى إنه نلاقي. مرت عمي بالتوفيق. تفضلي، هاي مصاري بياع الخضرة رح يجي لحتى ياخدهم، وكمان الباقي خليه بالبيت مشان الشغلات الطارئة والضرورية. مهك لما كنتي انتي ونهال وموهيت تلعبوا الغميضة سوا، تتذكري كيف كان موهيت دائما كتير شقي؟ أحيانا كان يتخبى بالخزان وأحيانا يتخبى بالخزانة. من صغره كان يحب دائما يخلينا قلقانين عليه، ولحد هذا اليوم كمان هلأ اتخبى لحتى نقلق عليه. موهيت بضل واحد منا، وهو ابن هاي العيلة، وهو أخي كمان. مانو شخص سيء، بس ضيع طريقه. حتى نحن علينا مسؤولية، لأنه نحن كنا منعرف شو هي نواياه.
مرت عمي نوايا ولا مرة كانت سيئة، مو هيك؟ هو هلأ بس بده يأمن لمرته حياة أفضل من اللي عاشها، لهيك نحن لازم نساعده. بس أكيد لما نحن نرجع بوعدك إنه موهيت رح يكون معنا. وشوريا هون رح بيحل أي مشكلة شو ما كانت. نحن بصراحة صرنا نعتمد عليك. تحياتي جميعا، تفضلوا. وهي بطاقات الطيران. دق لي فورا أول ما توصلوا على المطار. الصورة تبع موهيت اتاخدت بالمكان اللي بيصير فيه الاحتفال الكبير كل سنة براس السنة، انتوا بتعرفوه. هذا بيعني انه نحن لقينا دليل على المكان اللي صارت فيه كل هي الاحداث؟ انه نلاقي موهيت مثل رصاصة بالنسبة لإلنا. وبعد هيك كمان بعد هيك رح يكون فيني ركب مكيف مركزي لهالبيت. شور يا ابني، وكمان مهيك. يلا هلا انتوا روحوا بسرعة ولاقوا موهيت ورجعوه وبس. وبعدين يا هريش انت مهضوم. مش معقول. شكرا. العفو، هذا واجبنا. شوريا، أنا بدي تدير بالك على حالك وعلى مهك. فقير